نحل la commande ديالي، نقلبها، ديك الساعة عاد نخلصك. السلام دربناش، كنتمنى تكونوا مزيان، تكونوا بخير وعلى الف خير. غادي ندويو على المستوى ديال الوعي ديال ال client المغربي ملي كيبغي يتسلم la commande ديالو. بزاف ديال les clients خدامين معنا ولا بزاف ديال les clients في المغرب كامل تيقول لك interdit ان les commandes يتحلوا ملي توصل عند ال client. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، خدام مع ال cash on delivery، يعني حتى توصل في la commande ديالو عاد يقلب وعاد يخلص. donc هنا كاين واحد التناقض كبير، واش interdit انه يحل وال cash on delivery؟ ما هنا هاد جوج مصطلحات ما متناقضين مع بعضياتهم. donc client المغربي ولا توصل عنده اجباري انه يقلب ديك la commande، الا ما قلبهاش ماشي ياخذهاش. تيقول لك خويا الله يعطيك الخير، نحل la commande ديالي، نقلبها، ديك الساعة عاد نخلصك. الا قلتي ليه لا راه interdit انه ياخذها، كاين جوج احتمالات: اما client ما عمرو خدم الانترنت وغيقول لك صافي ماشي مشكل وغياخذها، اما client déjà واقع ليه شي plan اخر، غيقول خويا واقع ليه شي plan، زعما ما تقولب في شي commande ولا شي حاجه، ما غاديش ياخذها من عندك نهائيا ويقول لك خويا سير غير رجع لهم داك la commande. انت ك livreur غادي تضيع من ناحية ديال l'essence ديالكم وداك ال déplacement وداك الوقت، ال vendeur حتى هو راه غادي يضيع. donc انت ك vendeur حاول ال minimum انك تخلي الناس يقلبوا، صيفط لهم شي produit اللي qualité، فهمتيني؟ ولا مهم بعدا اللي غادي يرضيه مع الثمن اللي باش غادي يخلص. وهادشي اللي كاين الدراري. المغاربة دابا راه حاليا راه ما كاينش اللي غادي ياخذ من عندك ال commande وما يقلبهاش قدام ال livreur، ما كاينش.